بالنسبة للعنوان ديال محل اسواق الجميره، راه كاين في مراكش، شارع فلسطين. الشارع اللي تيبان لكم من لهيه هذاك شارع علال الفاسي، وهو راه جا في البديه ديال شارع فلسطين. السلام البنات، كي درتوا؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا اليوم. ان شاء الله غادي تكون واحد la vidéo من محل اسواق الجميره بمراكش. المحل راه متواجد بشارع فلسطين بالداوديات. راه وريتكم تقريبا العنوان فين جا. غادي نخلي لكم التليفون اللي بغى شي معلومات في صندوق الوصف اول تعليق. هذا المحل اسواق الجميره هو محل اللي تيتكون من عده طوابق. بالنسبة لهذا الطابق هذا اللي تتشوفوا فيه الاطفال، يعني ملابس الاطفال للولاد والبنات. دابا اليوم غادي نصور لكم غير الطابق السفلي اللي فيه الملابس ديال النساء، لانه صراحة المحل كبير بزاف ما يمكنليش نصور كل شيء. كاين طابق فيه ديال الملابس ديال les bébés وديال الوليدات الصغيورين، وكاين ثاني طابق فيه غير اللعاب. المهم اليوم غيكون الجزء الاول. مرحبا بكم معايا. بالنسبة لمحل الجميره تيركز بزاف على الملابس ديال المحجبات. غادي نبدا لكم البنات بواحد التشكيلة ديال العبايات غزالين عندهم، وعندهم بزاف ديال الاشكال، يعني تيحاولوا يرضيو الاذواق كلهم. صراحة معنا الاخت اكرام هي اللي غادي تشرح لكم على كل عباية والالوان اللي فيها. مرحبا بك اختي اكرام. بارك الله فيك اختي تيتيما. المهم كاين هذا الموديل هذا اللي فيه جوج ديال اللوينات، كاين فيه هذا اللون وكاين هذا، لا مش هو، وفيه la ceinture. Oui، وكاين عندنا هذا الموديل هذا اللي كيتكون من جوج قطعتين، ولكن غزاله غزاله. هاد الموديل هذا زوين زوين بزاف، وماشي كتحل ولا شي حاجة، هي لاصقه فيه كما كتشوفي، يعني pièce وحده. هذيك pièce وحده، ولكن ملي كتلبس كتبان بحال deux pièces. بالنسبة للثمن اختي اكرام، هادو شحال؟ هادو دايرين ب 775 درهم. 775 درهم. وكاين هذا الموديل هذا اللي بلا ceinture حتى هو وبالسلسله ديالو كما كتشوفي، هذا فيه ال design الفوق، فيه les pierres، ياك les pierres في noir، وفيه هذا اللون وفيه البيج، البيج ديالو كيجي رائع في اللبسه، حتى هو فيه la ceinture، موديل زويون. حتى هو اللي كيبان بحال deux pièces، ولكن هو غير seule pièce. المهم فيه هذا اللون وفيه لون اخر، فيها جوج لوان البنات. فيها هذا اللون هذا انت كما كتشوفي، وكاين فيها لون اخر، لون simple. شحال الثمن ديالها؟ هادو دايرين ب 775. 775 درهم. كاينه البنات هذا الموديل هذا حتى هو غزال. البنات بالنسبة لهاد العبايات كلهم راه ديال تركيا. اكرام ورينا هذا الموديل هذا. هذا اختي شتي كما كتشوفي فيه هاد les strass وفيه هاد الدونتيل، هو simple وراقي بزاف. صراحة العبايات كلهم زوينين، راه ملي غتجيو للمحل يعني كل وحده غتلقى الذوق ديالها. هذه البنات تدير 549 درهم. كاينه البنات هذا الموديل هذا راه فيه جوج لوان كيف تتشوفوا، فيه هاد ال rose bébé بال noir وفيه هاد البيج حتى هو بال noir، هما نفس الموديل غير مختلفين في les couleurs. المهم هادو البنات كلهم 549 درهم. كاين ثاني هاد الموديل هذا كله noir وفيه la ceinture كيف تتشوفوا، فيه الدونتيل ياك، كتاف وفي اليدين. هاد الموديل زويون simple. هذه الثمن ديالها اكرام هذه 775 درهم. المهم ما غاديش نصور لكم كلشي لانه كاينين بزاف ديال الاشكال كيف تتشوفوا، يعني جيو للمحل. راه غادي نخلي لكم التليفون ديال المحل في اول تعليق وفي صندوق الوصف. هانتوما راه كاينه تشكيله كبيرة ديال هاد العبايات، وهادو راه عبايات ديال تركيا وجوده عالية البنات. دابا البنات غندوزو للتونيكات تركيين. كاينه تشكيله كبيرة يعني سخان، كاين حتى des modèles دابا ديال demi-saison، عندهم تشكيله كبيرة. غادي نصور لكم البعض منها. المهم ما يمكنليش نصور لكم كل شيء لانه حاطين يعني موديلات كتار. غادي نصوروا لكم البعض. نبداو باول موديل البنات. يلا اكرام عرفينا بالمنتوج. هذا تونيكا تركيه، الثمن ديالها كتب 799 درهم كما كتشوفي هنا demi-saison. المهم حيت المحل كي قلت لكم في الاول راه مركز على الملابس ديال المحجبات بزاف. فهمتي كما كتشوفي راه فيها la ceinture زويونه style تركي. كما كتشوفي معايا اختي تيتيما هذا الموديل هذا هو simple بزاف، فيه غير هذا ال design هنايا، ماشي design في الكميمات، فيه هذا الموز وفيه هذا الخضيضه. فهو الثمن ديالو 799 وفيه حتى الازرق، ياك هذاك الازرق. كما كتشوفي معايا اختي تيتيما هذا الموديل هذا وراه simple بزاف، هو الثمن ديالو 730 درهم. كما كتشوفي فيه غير هذا ال design هذا وفي الكميمات. وكاين هذا الموديل حتى هو فيه موزون، حتى هو في les manches وفي هنايا، حتى هو نفس الثمن 730 درهم. وكاين فيه هذا اللون هذا حتى هو gris chili، وكاين هذا اللون هذا الموف، وكاين ال marron. كلهم هادو ب 730 درهم. كما كتشوفي عندهم هادو design في ال col. دابا غندوزو البنات les robes. عندهم ثاني تشكيله ديال les robes كيف تتشوفوا. الموديل هذا اللي ب les manches كما كتشوفي راه تا هو فيه جوينات، هذا ما كيحتاج لا بوليرو لا والو. كاينين هادو demi-manches، هادو ممكن تضيفوا ليهم les boléros، les boléros ولا les pulls من تحت. كاين هذا، هادو راه تيجيو هابطين البنات طوال. ومريحين. حنا مراكش راه بدا يسخن الحال، راه صافي بداو الناس تيجبدوا حوايج الصيف. وكاين هذا fleuri، وكاينين هادو اللي ب les rayures غزالين صراحة. هادو راقيين بزاف، حتى اللوينات اللي فيهم صيفيين كما كتشوفي. في هاد اللون هذا حتى هو. والثمن البنات ديالهم هانتوما 299 درهم. كما كتشوفي اختي تيتيما كاين هذا الموديل هذا simple، فيه هذا ال bleu marine وفيه البوردو وكاين فيه هذا البيج. حتى هو راه كيجي طويل و simple بزاف، ما فيه حتى شي حاجة. وكاين هذا الموديل هذا ديال شانيل كما كتشوفي فيه الكحل وفيه البيض، حتى هو كيجي classe و simple كما كتشوفي. البنات دابا غادي ندوز نصور لكم الكيطمات كيف تتشوفوا. كاين واحد التشكيلة، وبالنسبة للكيطمات البنات هادو كيطمات ديال تركيا، يعني qualité، وخا يعني بالتصبين وبسميتو تيبقاو يعني الثوب ديالهم زويون. المهم هما راه فيهم les couleurs وفيهم بزاف ديال الالوان كيف تتشوفوا. كاين هاد ال gris، كاين ال bleu كما كتشوفوا. هي طومي لايف راه معروفة في تركيا، يعني الماركة زوينة. وكاينين هادو بالنسبة les femmes طوال، هادو طوال. هذا كاين هاد الموديل هذا طويل. شوفوا البنات هاد الموديل هذا غزال، حتى اللون لون زوين بزاف. هي pantalon noir deux pièces، pantalon noir كما كتشوفي كتجي راقية في اللبسه simple. شحال الثمن ديالها اكرام؟ هذه دايرة 435 درهم. وفيها الالوان ها كي قلت لكم انتما، فيها اللون، فيها ال bleu marine، bleu rouge. كما كتشوفي. وكاين le rouge. le rouge ديالها. السروال كلهم. وكاين هذا الموديل هذا ديال فيلا كما كتشوفوا حتى هو راه simple بزاف، الثمن ديالو 209 دراهم. بنات غادي ندوزو الفولارات و les châles، كاين يعني ديال اللباس اليومي وكاين ديال الحضور. كيف تتشوفوا كاينه تشكيله هنايا، كاينين الفولارات ديال تركيا. المهم هنا عندهم راه الاثمنه يعني ابتداء من 30 درهم. كاينين هادو راه 30 درهم البنات، وكاينين هاد الفولارات ديال تركيا ب 35 درهم. هادو يعني في الالوان مختلفين. كاينين هادو البنات حتى هما ب 30 درهم. وكاينين ديال يعني المناسبات هما هادو. كاين هاد الشكل هذا غزالين البنات هادو، يعني ممكن تلبسيهم مع شي غوب ولا مع يعني ممكن مع التكاشط مع شي حاجة بلديه. هادو 75 درهم. وكاينين هاد الشكال ثاني. المهم راه كاينه تشكيله كبيرة، ملي تجيو للمحل راه عندكم فين تختاروا لا ما بين الالوان ولا الموديلات. كاين ثاني هاد التشكيلة، هادو اللي تيتلبسوا يعني مع جليلبات ولا مع اللباس شي حاجة رومية. المهم ثاني راه عندهم تشكيله كبيرة من هاد les châles. البنات دابا هاد les jupes اللي تتشوفوا les jupes classe و cloche كما كتشوفي، فيهم اللوينات، كاين فيهم هاد ال marron، كاين فيهم ال noir، كاين فيهم هاد l'orange، وكاين فيهم بوردو. هما كان الثمن ديالهم 299، ولكن دابا كيبقاو 199 درهم. كاينه البنات هاد الكسيوات هادو، الموديل هذا غزال فيه لوينات، كاين فيه اللوان ياك، هو فيهم اللوينات مختلفين. هادو demi-saison. demi-saison هادو الثمن ديالهم 399 درهم. هما style ديال تركيا، تيجيو راقيين البنات في اللبسه بزاف. البنات المحل يعني جميع الملابس اللي فيه راه من تركيا، وكاين واحد التشكيلة كبيرة ديال الملابس الداخلية ما غاديش نصورها، mais راه كاين واحد التشكيلة كبيرة يعني عندكم فين تختاروا. اللي بغات تجي تشوف مرحبا. كاينه البنات عندهم حتى les couvre-lits، ها نتوما كيف تتشوفوا هذا الموديل هذا ها هو في الصورة. هذا مود ديال الايطالي، هذا ديال الايطالي ديال اكرا، فيه design زوين وفيه هذا دونتيل كما كتشوفي، هو راه فيه les couleurs. وشحال الثمن ديالو اكرام هذا؟ هذا داير شي 800 1045 1045 درهم. هنا راه عندهم تشكيله ديال ال peignoir ات ديال الحمام، ولكن راه شي حاجة qualité البنات وبالوان مختلفة. وكاين ثاني الفوطات، المهم بالنسبة للمحل راه فيه اي حاجة بغيتوها غادي تلقاوها. ما قديتش زعما نصور لكم المحل كامل لانه فيه بزاف الموديلات بزاف الاشكال. حاولت نعطيكم واحد يعني كنقولوا بالتلخيص، واحد عزلت لكم غير شكيلات اللي صورت لكم. هذا الجزء الاول من la vidéo، ان شاء الله غادي تكون la vidéo الثانية غادي نصور لكم الملابس ديال الاطفال، ومازال غيكون يعني كل ما يخص المراة، يعني اللي تتكون حامله بداك اللباس ديال التربية مني يلاه تتزاد. وكاين كذلك اللعاب ديال الاطفال، كاين les poussettes. المهم غادي يكونوا فيديوهات ان شاء الله، غيكونوا سلسلة ديال الفيديوهات من اسواق الجميره. تنتمنى البنات انه هذا الفيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم. شكرا اكرام بزاف لانك عاونتيني في la vidéo. غادي نخلي لكم العنوان ديال المحل والتليفون ديالهم في اول تعليق. المحل كي قلت لكم في الاول ديال la vidéo راه كاين في مراكش في شارع فلسطين. عاونونا ب les likes ديالكم وال partage، بارطاجيو مع الحباب ديالكم مع الاصدقاء ديالكم. نخليكم البنات دابا مع هاد التشكيلة هذه ديال الكساوي. وريناكم البعض منهم، راه وراتهم لكم الاخت اكرام. غادي تشوفوهم دابا ملبوسين، يعني لابسينهم des mannequins باش تشوفوا les modèles مزيان. هاد التشكيلة هذه كلها راه كاينه عند محل اسواق الجميره. راه خليت لكم يعني وريتكم العنوان في الاول ديال la vidéo، وغنخلي لكم التليفون في صندوق الوصف واول تعليق. محل الجميره راه عنده بزاف الموديلات، ما تمكنش اني نصور كل شيء، صورت غير البعض. نخليكم مع هاد التشكيلة هذه وفي امان الله.